السلام عليكم ورحمة الله البنات والميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. وهذا الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نعاود نشارك معكم هذا الكاطو اللي كنت ديجا حضرته معكم في واحد الفيديو ديال تحضيرات عيد ميلاد اللي غنخلي لكم اللين ديالو في صندوق الوصف باش ترجعوا ليه وتشوفوه كامل. المهم صراحه انا كنت الفيديو ما عطيتوش حقه مزيان، داكشي علاش طلبتوا مني مره اخرى نعاود معكم الوصفه يعني مبسطه اكثر، وداكشي اللي درت. نبداو على بركه الله بالجانواز اللي حضرت هي الاولى. درت في هذا الكاطو جوج ديال الطبقات بجوج بهم ديال الشكلاط. درت جوج ديال البيضات، نص كاس ديال سنيده، ساشي ديال الفاني وقبيصه ديال الملحه، وطربتهم مع بعضهم مزيان كما كتشوفوا. ومن بعد زدت عليهم نص كاس ديال الزيت. هاد الجانواز راه كتجي خفيفه بزاف وبمكونات الاقتصاديه. وزدت عليهم كاس ديال الحليب عامر بدرجه حراره المطبخ وساشيه ديال الشكلاط ايديال. وغادي نخلط المكونات كامله مع بعضها ونبقى نزيد الدقيق بشكل تدريجي حتى تحصلوا على قوام ديال الكيك كما غتشوفوا معايا، ماشي خفيف وماشي ثقيل. المهم القوام ديال الكيك راه باين كيفاش خاصو يكون، هانتوما غتشوفوا معايا ان شاء الله في الاخير. في هذا الاثناء كنت شعلت الفران باش انه يسخن صافي، وغادي نوضع الخليط في واحد المول مربع. انا غادي نقطعوه على شكل ساخكل، ولكن راه ديما كنديرو في هذا المول المربع علاش كنبغي هذوك الجوانب اللي شيطوا ليا كنبغي نستغلهم في حوايج اخرين. مثلا نكون باغا نحضر شي تحليه اولا كيكونوا عندي واجدين كيسهلوا عليا انني ندير شي تحليه، داكشي علاش. المهم راه حتى شي حاجه ما كتضيع. فوالا كما كتشوفوا كيف ما سبق قلت لكم في الفيديو قبل، من الاحسن انكم ديروا هذاك البابي كويسون باش كيسهل عليكم تحيدوا الجانواز لحقاش راه كتكون خفيفه بزاف. صافي غادي نقادها في هذا المول باش تجي متساويه وغادي ندخلها الطيب. فوالا كما كتشوفوا الشكل ديالها من بعد ما طابت، وكنت وجدت حتى الثانيه الطبقه الثانيه كما قلت لكم راه درت فيها جوج طبقات، يعني وجدت حتى الجانواز الثانيه حتى هي بنفس الطريقه. صافي وغادي ندخلها الطيب بنفس الطريقه اللي طابت بها الجانواز اللي قبل. ديجا راه تيكون الفران يعني راه سخون، حيت طابت فيه الجانواز الاولى تيبقى بنفس درجه الحراره. كما قلت لكم فاش هي كندخل الجانواز الاولى الطيب كنبدا نخلط في الثانيه. صافي حتى هي بنفس الطريقه غادي ندير ليها، ومن بعد غادي نخليهم يبردوا وغادي نوجد الكلاصاج هو ثاني حاجه وجدت بحكم ان خاصو يبرد. هو كل ما برد كل ما كيتقال كان مزيان. المهم انا نوجدو معكم اون ديتاي. اول حاجه درت هو نص كاس ديال الماء نفسه سنيده، يعني نص كاس ديال الماء، نص كاس ديال السنيده، ساشيه ديال الفاني وساشيه ديال الشكلاط ايديال. صافي ودرتهم فوق البوطه حتى غلا الخليط مزيان كما كتشوفوا. حيدتهم فوق البوطه وزدت عليه 4 كاس ديال الزيت. صافي وخلطتهم مع بعضهم مزيان وعاود رجعتهم فوق البوطه حتى كيغلى مزيان كما كتشوفوا. فوالا من بعد ما ساليت، من بعد ما غلى مزيان حيدته، درت عليه 5 القطع ديال الشكلاط مربع وغادي نزيد معلقه ونص ديال الناباج. صافي الجلوكوز. صافي غادي نخلطهم مزيان مع بعضهم. هذاك الجلوكوز تيعطي واحد لابغيونس الكلاصاج. صافي غادي نخلطهم كما كتشوفوا، تبقاو تخلطوا مزيان. انا هنا راه كنت كنخلطهم مزيان بايدي. صافي وغادي نخليه يبرد. وثاني حاجه وجدت هي لا كريم فريش. خديت اطرو ديال لا كريم فريش درتو في الثلاجه يبرد مزيان، في الكونجيلاتور يبرد مزيان. هو كل ما كان بارد كل ما كيطلع لكم مزيان وكيكون ناجح. خلطت معاه ساشي ديال الشكلاط ايديال وجوج معالق صغار كما كتشوفوا ديال لاغوم ديال الشكلاط، نكهه الشكلاط كتعطي واحد النكهه زوينه الصراحه. لا كريم فريش اول مره غادي نجربها، مولفه كندوب غير الشكلاط اولا ندير غير ساشي ديال الشكلاط غبره، اول مره غادي نجرب لاغوم ديال الشكلاط صراحه وعجباتني بزاف. صافي غادي تطلعوه مزيان بالباتور كما كتشوفوا. انا ما طلعتوش مزيان، بغيت الطبقه الوسطانيه اللي ندير تكون شي شويه خفيفه، يعني ماشي ثقيله بزاف ماشي عاقده. ما بغيتش لا كريم فريش تكون عاقده بزاف. فوالا خليتها بهذا القوام هذا. ومن بعد هنا لي جانواز راه كانوا بردوا. دابا غادي نقطعهم بالساخكل بنفس العبار، يعني الساخكل نفس العبار اللي قطعت به هذه راه غنقطع به الاخرى.
عاودت عليهم بالموس باش يتقطعوا مزيان وصافي. فوالا انا غنوريكم كيفاش كتجي، راه كتجي خفيفه بزاف كما كتشوفوا. كما قلت لكم هاد الجناب هادو راه ما كنضيعهم ما والو، بالعكس كيسهلوا عليا باش انني نصوب شي ديسير. تقدروا انكم تحتفظوا بهم في المجمد، يعني ديروهم شي سوبيره تكون كتسد مزيان باش ما يشموش لكم الريحه ديال الثلاجه وصافي، وغادي ديروهم في المجمد حتى النهار تبغيهم تقادوا بهم شي ديسير، شي تحليه هكا بالشكلاط اولا بالفاني اولا اللي متوفر عندكم. ونرجعوا دابا الكاطو ديالنا. المهم كما كتشوفوا تقبتو بالفرشيط وغادي نسقيه بالقهوه سريعه الذوبان. من بعد ما خلطتها مع الماء سخون وخليتها حتى بردات، سقيوه مزيان قد ما شرب هذيك القهوه قد ما مزيان تيرطب وتعطي يعني فيه حتى هذيك النكهه ديال القهوه كتكون زوينه بزاف. المهم سقيتو مزيان وخليته حتى شرب ديك القهوه شي شويه صافي، وبديت كندير عليه لا كريم فريش كما كتشوفوا. شي القوام ديالها راه ماشي ثقيل بزاف، بغيتو يكون بهذا القوام هذا. ديروا السمك اللي بغيتو ديال لا كريم فريش. وفوق منه درت الكركاع. المهم هانتوما كتشوفوا معايا في الفيديو كلشي، دابا الطريقه راه واضحه. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويكون يعني واضح ليكم. دابا راه واضح داكشي، كنتمنى انه يكون مفهوم. فوالا ودرت الجينواز الثانيه حتى هي غادي نسقيها بالقهوه بنفس الطريقه. غير الجناب يعني ما تسقيوهمش مزيان، ما تسقيوهمش بزاف بحكم ان باش ما يتفرتوش ليكم وصافي، يعني سقيو الوسط اكثر صافي. حتى هي غنخليها تشرب شي شويه ديك القهوه. فوالا في هذا الاثناء اللي انا نخلي يعني داك الجنواز تشرب القهوه، غادي نعاود نطلع لا كريم فريش باش انها تشد في راسها يعني الثقال غير شي شويه وصافي. المهم كما كتشوفوا راه كتبان بان يعني قبطات راسها صافي. غادي دابا نديرهم فوق الكاطو كما غتشوفوا معايا. نخليكم مع الفيديو. فوالا كما كتشوفوا من بعد ما قاديت الوجه ديال الكاطو مزيان يعني بلا كريم فريش، دابا غادي نقاد الجوانب حتى هما. تغطيو الكاطو كامل بلا كريم فريش. انا راه ماشي حتى كنعاود نولي ندخلو للثلاجه يبرد وعاد كنقاد ليه الجناب ديالو، لا كنقادو نيشان في خطره. راه دغيا كيوجد في وقت واجز، يعني راه ما كياخذش الوقت بزاف باش انكم توجدوه، غير كيبغي الخاطر وصافي. هادشي كيبغي الخاطر صافي. غادي نبقى مستمره بهذه الطريقه كما كتشوفوا حتى غادي نكمل. صافي دابا كما كتشوفوا معايا من بعد ما ساليت الكاطو غادي نزينو بالشكلاط ابيض من الجناب. شكلاط ابيض عادي حكيتو بديك اللي كتنقي بطاطا صافي وعطاني هذاك الشكل وزينت به الجناب ديال الكاطو. المهم راه غتستعملوا اللي متوفر عندكم وكيكون المنظر ديالو زوين. صافي بقيت مستمره بهذه الطريقه حتى كملت يعني الجناب ديال الكاطو كامل. فوالا كما كتشوفوا دابا غادي نزينو بالجناب. درت هذاك البوق في البوش وزدت عليه لا كريم فريش صافي، وغتزينو بالشكل اللي بغيتو. انا درت غير هذا عادي، دورتو على الجناب ديال الكاطو جوج المرات كما كتشوفوا.
صافي من بعد ما كملت بديت كنقاد الكلاصاج من فوق الكاطو كما كتشوفوا. راه كما قلت لكم قد ما برد قد ما تيتقال، يعني قد ما مزيان هو فاش تيتقال كيبقى مزيان. في حاله ما كنتو باغيين يعني تسيحوه في جناب راه غادي تحضروه وانتم فهمتي خاصو يبقى خفيف باش انه يدي عليكم على الكاطو كامل بسهوله، ولكن الا بغيتو يبقى شاد غير الوسط ديال الكاطو راه قد ما تقال قد ما مزيان لكم. هذوك الوحدات كنت عاودتهم بحكم ان دار لي عليهم شي شويه ديال الكلاصاج، صافي وحيدتهم عاودتهم. كان ديجا عندي باقا لا كريم فريش في لابوش ودرت القرقاع بزينته بهذاك الشكل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو. صراحه راه كيجي زوين وخفيف ولذيذ، المذاق ديالو داك لوغو ديال داك لاغوم الشكلاط كان زوين بزاف الصراحه. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم وبالبارطاج، وشكرا لكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده. السلام عليكم.